هذا الحلق أكيد لبراغيا. هي أخطر لعبة بالحديقة المائية. بعتقد إنه براغيا بشي مكان قريب. خطة بردان سينغ إنه يجمد لي الدم بعروقي. الظاهر إني رح أضطر أركب. عن جد مو عرفانة شو بدي أعمل هلأ. مو معقول، أنا كثير خايفة اليوم. حتى لدي ما رح يكون ليحميني. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.